لا تقول لي بيتزا فلان ولا بيتزا علان، بيتزا صومعه الجرح طالعه من تحت ايد فنان. يا مساء الزبده، من اللحوم زهقان بس قايم من النوم جعان، وعندي باكت سلامي مجفف وقرب يسمعني السلام، قلت نستفاد منه في بيتزايه كده على السريع ومقاديرها على قد الايد. يلا بينا نبدا، بس قبل ما نبدا كالعاده بندعي لامواتنا بالرحمه وبنصلي بينا على نبينا. يلا بينا. احلى حاجه فيها اي حاجه عندك في الثلاجه ممكن تحطها. اول حاجه هنعملها هنضرب السوائل كلها مع بعض. هنحتاج مع بعض شويه لبن رايب، ولو ما عندكش لبن رايب ممكن تحط حبه زبادي على حبه لبن، بيضه عليهم حبه زيت صغيرين مش كتير، ملح، نص معلقه سكر. وطبعا بما انها بيتزا سريعه بدون تخمير فهنحتاج معانا شويه بيكنج باودر عشان تخليها تنفش، معلقه محترمه من البيكنج باودر. نضرب بقى كل الكلام دول مع بعض حلو قوي كده. هنفضي الكلام ده في البوله ونزود عليه الدقيق، وكالعاده المواعين اول باول. اهم حاجه انك تعمل الاكل بمزاج عشان تعرف تستمتع بيه. هنا بقى جه مرحله الدقيق، هنزود الدقيق حبه حبه لحد اما كل العجين يلم على بعضه، وبعدين نطلعه ونخبزه بايدينا بالراحه كده لحد اما يلم معاك خالص. ايدك النضيفه يا باشا وابدا لم، وعلى حته رخامه نضيفه كده من غير دقيق عشان تطلع معاك طريه شويه، لانك لو خليتها طريه خالص واملس ومليانه دقيق من بره هتبقى ناشفه معاك بعد التسويه. احنا عايزينها مقرمشه لكن مش عايزينها ناشفه. هنسيبها بقى ترتاح شويه لحد ما نقطع الخضار، مش هنسيبها تتخمر لان ما فيهاش خميره، لكن نقسم العجينه دي على بيتزايتين. هنقطع شويه فلفل رومي اخضر والوان، وطماطمايه هنقطعها شرايح، وشويه بقى زيتون شرايح، على شويه فلفل هالبينو لو عندك، وشويه بسطرمه لان انا هعمل واحده بسطرمه وواحده سلامي، وممكن نعمل ميكس ما بينهم. كده مش ناقصنا غير ان احنا نحضر شويه الصلصه اللي هنحطها على وش البيتزا، ومقاديرها سهله وبسيطه وسبق وعملناها قبل كده. معلقتين صلصه، ويا سلام بقى لو عندك شويه هريسه حار، وحبه باربيكيو حلوين، رشه زيت زيتون، يا سلام، حبه ملح صغيرين، ورشه توم بودره على رشه بصل بودره، ومعلقتين ميه سخنه. دحرج بقى الكل في بعضه كده يا باشا، وبعد التقليب الحلو والدحرجه هيبقى معاك اخر قلاجه زي ما انت شايف. وبكده احنا جاهزين للبيتزا الحلوه بتاعتنا. اهم حاجه انها تلزق معاك كده، طول ما هي بتلزق معاك كده تبقى زي الفل. لفه سريعه وهوب نقسمه نصين، يا سلام. احنا قلنا انها سريعه، يعني ايه سريعه؟ يعني هنعملها في الطاسه وعلى البوتاجاز مش في الفرن. هنستخدم الطاسه بتاعتنا، رشه زيت نوزعها بالفرشه كده عشان ما تلزقش معاك. العجينه بتاعتك يا باشا وافرد في كل الطاسه. بعد ما تعملها بالشكل ده، صلصه بقى، صلصه. حاول انك انت بس ما تدهنش الاطراف. ندوق بس واحده كده ونشوف وضعها ايه. لا حلو. رص يا باشا وزوق، رص وزوق شرايح الفلفل وشرايح الطماطم، هالبينو يا ويلو يا ويلو، واساسي طبعا معاهم زيتون الشرايح. اخر حاجه وش الجبنه بتاعتنا، جبنه موتزاريلا فوق الوش، ولو عندك جبنه رومي او جبنه برمجان برضو نديها بشره حلوه كده على السريع، عشان في النهايه هتكون معانا بالشكل الجميل ده. وندخل على طول في الطاسه الثانيه شويه زيت ونوزعها كده بسرعه، ونفرد عليها العجينه بتاعتنا، الصلصه الجميله، البسطرمه الحلوه. عندك لانشون شغال، بسطرمه شغال، سلامي شغال، اي حاجه تقدر تعمل بيها. بسطرمه خلصت نحط سلامي، الخضره المعتاده على الوش، شرايح الطماطم، هالبينو اساسي، ومعانا الزيتون، وجبنه موتزاريلا نديها بشره جبنه برمجان عشان في النهايه هي كمان تبقى بالشكل ده. يلا بينا بالمره نولع الزيت عشان نعمل معاها بطاطس. على نار متوسط نحط الباشا وغطي عليه، والناحيه الثانيه نار متوسط نحط الباشا ونغطي عليه. وعلى ما نعمل البطاطس بتاعتنا هنبقى في حاله مراقبه، هنراقب ده وهنراقب ده. ودلوقتي نحط البطاطس بتاعنا ونسمع مع بعض احلى صوت بيحبوه عيله صومعه الجرح. بسم الله. وعشان ما تبقاش طريه معاك زي ما هي بالمصفى كده حطها على الطبق. نبص على الشقاوه، اوبا بص على الحلاوه، هنلاقي بس احسن من الحلويات دي فين. نهدي عليها النار خالص، اوبا نديها بس لفه كده صغيره، يا سلام. نهدي عليها النار خالص ونغطيها كمان دقيقتين ثلاثه. بسم الله الله اكبر. اول واحد معانا اهو، بسم الله بسم الله الله اكبر. تاني واحد معانا اهو، يا سلام. وادي البطاطس سهله وسريعه وعلى قد ايدك، ومش محتاجه منك ولا تخمير ولا اي وقت، ولا محتاجه منك مصاريف. اي حاجه عندك في الثلاجه طلعها وحطها على البيتزا وانت مطمن. بسم الله، يا سلام. نقطع الثانيه، بسم الله. انصحك بالاكله السريعه دي لو انت حسيت بجوع، وزي ما شفتوا معايا المقادير تقريبا جوه كل بيت. وارجع تاني وافكرك لو ما عندكش رايب ممكن شويه زبادي على حبه لبن او علبه زبادي، وافضل قلب فيها بالمعلقه لحد ما تبقى سايله معاك شويه. بس نصيحه اخيره، ما تكترش الملح عشان انا نسيت ان البسطرمه مليان ملح، والسلامي برده مليان ملح، والزيتون فيه ملح، والجبنه الموتزاريلا فيه ملح، والجبنه البرمجان برده فيه ملح. انت ما عملتش فولو لايك وشير، وما تنساش تتمناني من قلبك الخير. ولو بتتفرج على اليوتيوب ما تنساش سبسكرايب، ولو بتتفرج على الفيسبوك ما تنساش فولو واللايك. وفي الختام كالمعتاد ندعي لامواتنا بالرحمه ونصلي بينا على نبينا الكريم. رعايه الله وحفظه زي الزبده على عيون. اشوفكم على الف خير.